اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل روزة إمامين عسكريين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على وعجل فرجهم. اللهم عجل لوليك الفرج. اللهم عجل لوليك الفرج. اللهم عجل لوليك الفرج. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل روزة مبارك. اللهم صل على اللهم صل على سامرة إمامين العسكريين. والله كشمير في الله.